السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب في النيسان 2006 LED في الأبواب والطابلوه، وهنظبط الساوند سيستم بتاع العربية. ده الليد اهو، تمام. ركبناه في الأبواب زي ما انتم شايفين اهو، كل باب في الداير كده ركبنا الليد في الأربع أبواب اهو، تمام. كل باب راكب فيه الخط الليد بتاعه. اهم حاجة انك تظبط المكان اللي هتركب في الليد على حسب ما يمشي مع الباب، وفي الاول في الاخر اهم حاجة ما نبوظش الباب، تمام. اهو بعد ما ركب، شايفين شياكة ازاي اهو. LED نيسان صني 2006 اهي. وادي الباب اليميني قدام اهو، شايفين راكب ازاي. وادي الباب الشمال قدام والشمال ورا، كله لازم ياخد نفس الشكل. ما ينفعش يبقى واحد لافف واحد طلع خط عادي، لازم كلهم يبقوا خط شكل واحد. لافف يبقى الأربعة لافين البيبان بالذات، تمام. وده بعد التركيب اهو، شايفين الشكل في الطابلوه، لف حوالين الطابلوه. احنا ملقناش حل غير كده اهو. شايفين المنظر شياكة، شايفينه منور اهو. في النيسان 2006 شكله تحفة عشان اللفة اللي في الباب، عامل معاها شغل بصراحة. وده الابليكيشن اهو مع الموبايل، تقلب الوان براحتك زي ما انت عايز تخليه قلب لوحده ماشي، اللون اللي انت تختاره اللي يعجبك. ده اجمل حاجة في الليد، ممكن تغير كل يوم لون على حسب مزاجك، ويشتغل مع موسيقى برضو. وده الطابلوه اهو، وده الباب الشمال قدام، شايفين منظره في الباب تحفة. تحفة فنية. الليد ده اختراع بصراحة، بيغير شكل العربية من جوه خالص كده. هو بيشتغل مع الموسيقى، تمام اهو. بيغير الوان، نيسان صني 2006 LED. ابلكيشن موبايل، تتصل بالموبايل بلوتوث وتنزل البرنامج وتشتغل زي ما انت عايز، وتغير الوان زي ما انت عايز. وده ابلكيشن موبايل اهو. نيجي بقى للساوند سيستم. ده GM 700 كان واصل عليه صباية كده صيني، تمام. والصباية التانية بصوا بقى مفيش صباية، الصباية ضايعة. مفيش صباية خالص. هنركب الصباية 3600 واط النكماتشي او النكاميشي، تمام. صباية نكماشي، ده الضمان بتاعها. وادي الصباية اهي، بنطلعها من العلبة. يا جماعة الصباية دي كويسة والله العظيم،
صباية محترمة. تمام، وسعرها معقول يعني. لما تدفع في صباية 1200 جنيه، صباية وبالقوة دي تفرق جامد طبعا. اما بقى لو عايز نقاء بيز بقى والكلام ده، هيبقى اغلى من كده بكتير. بس هي مش وحشة الصباية دي، انا جربتها، صباية محترمة. 3600 واط، وادي الصناعة بتاعتها. بس طبعا ده كل دي تيكيتات يعني. بس انا الصبايات اللي زي كده بتبقى بالتجربة، على الاقل حتى هتستحمل معاك لو عليت في الجيم. وهنا 2 كويل، كل كويل شغال يعني. ممكن توصل كويل واحد هيبقى البيز واطي سنة، هتوصل ال2 هيبقى البيز اعلى، عشان انت كده بتشغل الكويلين. نجرب كده البيز. ودي كانت تجربة الصب النكاميشي 3600 واط مع ال LED في نيسان 2006. كان معكم حمادة دي جي.